Man، انا ما بعرف ليش هالتيفيات ما بتتعاون، ليش هالتيفيات ما بتتعاون؟ ليش هلا متعاونة بس بال basket؟ Man. كيف يعني؟ كلهم عم ايه. كلهم، كل التيفيات هلا عم تنقل ال basket، صح. ال basket، كل التيفيات. انت عم تخيل التلفزيون ال basket على ال MBN؟ صراحة ما حضرت. ما شفت المعلق على ال MBN؟ لا. عم تمزح. هيك شو بك؟ تلفزيون على ال MBN هيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من وحي سلة الرئيس نبيه بري ننقل إليكم مباريات بطولة لبنان بكرة السلة اللبنانية. بدأت المباراة، ماذا في نشاط عين التيني؟ عم تتخيل انت ال basket على التال؟ عم تتخيل ال basket على التال؟ اول شيء على التال اللي مشنتف بولس بشارة بعدهم عم يلعبوا. Okay بس حتى لكم. مساء الخير مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا فيكم من تلفزيون لبنان مباشرة. عم ننقل مباريات بطولة لبنان بكرة السلة اللبنانية. يبدو اليوم مباراة الرياضي والشانفيل، الحكم عم بيديرها على طريقة ابو ملحم، يعني عم بيعطي اذا بدكم، عم بيكون كثير متساهل مع الجميع. مش معقول، مش معقول. علي محمود، علي محمود، علي محمود الملقب ببربر اغا كرة السلة اللبنانية، رائع رائع، بشوط بشوط مشاهدينا الكرام، كثير حلو اللي عم بيصير. لحظة مشاهدينا الكرام، خبر عاجل عم بيخبروني، نابليون بونابرت مجتمع حاليا مع والي عكا، مضطرين ننقل المباراة ونروح للاجتماع مباشرة. Man، عم تتخيل؟ ليش انت عم تتخيل مثلا ال basket على ال OTV؟ تعليق ال OTV، عم تتخيل تعليق ال OTV؟ كيف؟ مساء الخير مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا فيكم من شاشة ال OTV، نقل لمباريات بطوله لبنان بكره السلة. نقل المباريات على كل الشاشات هو تعبير واضح عن المسائيه اللي بتخلي كل واحد بلبنان ياخذ حقه. مش معقول مباراة الشانفيل والرياضي، الشانفيل المتقدم على الرياضي، هذا تعبير واضح عن استعاده المسيحية لحقوقهم. فعلا انا بحيي نادي الشانفيل اليوم عم يثبت على ارض الملعب انه المسيحيين عمرهم الا ما رح يستردوا حقوقهم. جبران، جبران اللي بيلعب لباسيل، جبران ما اسمه هيك، بسيطة بسيطة، لو ما اسمه هيك مش مشكلة. جبران بيلعب باسيل، باسيل بيلعب لجبران، جبران بيلعب لجبران. مش معقول مدرب الشانفيل عن جد مدرب شامل، ما فينا نقول شامل، مدرب جبران، مدرب جبران فعلا رائع رائع. كان ليش عم تتخيل انت ال basket على ال MTV؟ ما مش معقول ال basket على ال MTV بعقد، مين ال basket بيعقد على ال MTV؟ رشح مود، اول شيء رشح. ايه؟ اول شيء بيجربوا، دغري بيجرب المعلق، بيصير يحكي هيك كمان. مشاهدينا الكرام، salut ça va، عم ننقل اليوم match basket من بطولة من championnat لبنان بكرة السلة، basketball. يمكن ما فهمتوا كرة السلة، قصدي basketball. قبل ما نبلش المباراة بدي احكيكم شوي عن اتيكيت ال basketball. بدي اطلب من ضروري اللاعب قبل ما ينزل على الملعب يرش déodorant، هيدا من اتيكيت ال basketball. ايضا ضروري كمان يعمل épilation، épilation، ال épilation تحت الباط هي من ضرورات اتيكيت ال basketball بلبنان. فمش معقول ماتش، اوه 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 j'aime ce jeu، j'aime ce jeu كثير حلو. او شو بضل بالاخر؟ شو بعد فيه؟ كرة السلة على المنار. ما نقول كرة السلة على المنار. حاج، على راسي، على راسي والله، على راسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعونه تعالى تم افتتاح الدوري اللبناني لمباريات كرة السلة اللبنانية في ملعب ميشيل المر. الدعوة عامة حزب الله. قبل بداية المباراة كلمة رئيس الاتحاد الإيراني شايط أكبر طباطي من أبطال إيران إلى أبطال لبنان. ششميمي رشديدي ششتيران خشمدي خوش أمديد إسرائيل شهر مطلقي. وبلشت المباراة مشاهدينا الكرام بين الشنفيل والرياضة. الحاج علي محمود، الحاج علي محمود اللي عم بحاج. ايوه يا حاج، روح يا حاج، كبير يا حاج. الحاج عم بيطربل، الحاج بعده عم بيطربل وماشي بالطابة الحاج وعم بيشوط. الله، شو هالشوطة هاي؟ هاي رعد واحد، هاي هاي رعد واحد، هاي رعد واحد، هاي فجر واحد، هاي فجر واحد. مشاهدينا الكرام، سلة الشانفيل التي ازعجت الرياضي في الشوطين الاولين، انظروا اليها تحترق الان، انظروا اليها تحترق. ال basket هز الدنيا، شعبك ما بينحني. خلص مش الحال. معن التلفزيونات كلها عم تنقل ال basket. هلا الجديد، الجديد ما بيهمه ينقل ال basket، لانه عم ينقل football. شو؟ football. لا لا، انا بنصح LBC ياخذوا ال football. ليه LBC ما بياخذوا ال football؟ ليه؟ خلي الجديد، هن الجديد اصلا اخذين ال football، خلي LBC ياخذوا ال football. ليه هن ما بياخذوا ال football؟ LBC تاخذ ال football، الجديد عندها ال football. حضرتك ال football هذا منه football، football شيء، ال football شيء ثاني. غير لعبه. ليش ال OTV؟ ال OTV قد ما مهروقين منه ال basket صار عندهم، صاروا عملوا مذيعينهم سلل. عملوا مذيعتهم سلة basket. برافو، صاروا ثلاثة. yes، يا الله يا باسكال، اخر اثنين، اخر اثنين، اربعة، بعد وحدة باسكال. اوف، خلص. خلص فوتهم كلهم. بس لعيبة ال basketball بلبنان ما بيحبوا يرقصوا، بتعرف؟ لا ما بيطيقوا يرقصوا. كمان؟ شفتوا الجمعة الماضية؟ لا. ما بيحب يرقص ابدا. مين؟ شوف. I love this game. ريفرز طوط لدوين جاكسون. لا، ما بحب يرقص، ما بحب يرقص ابدا دوين جاكسون.